السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي متابعين قناة يوميات زوجة بسيطة. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وحشتوني كتير. النهارده بقى هنعمل لكم نوع كده حلو خفاف على رأي اللي بيقولوها، وفي نفس الوقت سريع الهضم ومفيد جدا قوي للدايت، وكمان للناس اللي هي ايه بتحب الحاجات السريعه الساقعه في الصيف. هي الاكله دي شتوي وصيفي، يعني الاتنين، يعني تبقى شتوي وصيفي في نفس الوقت، بتبقى جميله قوي في الصيف، وفي نفس الوقت حلوه قوي في الشتاء. طبعا دي عباره عن ايه؟ عباره عن اسمها البليله المصريه. دي بنعملها في كل المناسبات عندنا. هنقول لكم هي عباره عن ايه بالظبط. ده عباره عن غله اللي هو الغله دي عباره عن القمح اللي بيتعمل منه الخبز، او بيتعمل منه الدقيق، والدقيق بيتعمل منه الخبز اللي هو العيش المصري. تمام كده. طبعا دي يعني جبناها كده، دي بتشترى ساعات كده من عند العطار او من اي سوبر ماركت، بتبقى منزوعه القشر. وفيه بقى احنا عندنا هنا الغله الفلاحه دي، يعني بنجيبها كده وبنغسلها كويس، او بننقيها من لو فيها اي شوائب او اي طوب او اي حاجه، وبننقيها كويس وبننضفها، وبعد كده بنحطها في ميه، يعني مثلا من بالليل لما للصبح. تمام، يعني حوالي 24 ساعه بنرقدها كده زي الترمس كده بالظبط. يعني هي طريقتها في النقع والسوي زي الترمس بالظبط، بس طبعا هي بتاخد سوي. انا جبتها كده، جبت مثلا حوالي كيلو، وقمت منضفاه كويس ورقدتها من بالليل، حطيتها في ميه يعني بعد ما غسلتها وسبتها للصبح، وبعد كده شغلت عليها النار، حطيتها على البوتاجاز، شغلت عليها النار وسبتها بقى لما استوت وخدت ودت الشكل اللي انتوا عايزين، اللي انتوا شايفينه ده. معايا هنا بقى شوب كده من الحليب، ومعانا هنا شويه نشا على شويه لبن بودر. انا بحب حوالي مثلا 3 معالق لبن بودر مع 3 معالق من النشا. النشا بتديلها طعم، اللبن البودر بيديلها طعم تاني كده، يعني ما اقولكوش، يعني بيديلها كده تيست عالي قوي، فبحبها قوي مع اضافه اللبن البودر. طبعا انا بحب طبعا الحاجه بتاخد طعمها وشكلها الحقيقي، ما بحبش اضيف لها اي اضافات. طبعا جبت هنا الشوب اللبن بتاعي او الحليب، كنت طبعا غلياه، وبعد ما غليته سبته يبرد كده شويه، وبعد كده قمت حطاه، كل ده على البارد. تمام، بعد ما اتغلى كده هدى شويه، وبعد كده قمت حطاه في الحله بتاعتي، بعد كده قمت ضايفه عليه النشا، وبعد كده قمت حط عليه السكر. طبعا السكر حسب الحاجه، او حسب يعني ايه الطعم اللي انت تحبيه. يعني ممكن في ناس بتحبها عادبه شويه، وفي ناس بتحبها سكرها خفيف، سكرها تقيل، ده طبعا على حسب الرغبه يعني. معاكي هنا بكوين من الفانيليا، وكل ده انا بقلبه هنا على البارد زي ما انا قلت لك كده. ومعايا هنا كانت ده طبعا عندي طبق كده اللي هو وش اللبن او القشطه، لو عندك قشطه حطيها، تمام، بتديلها بتعزز الطعم واللون كمان. ولو عندك مثلا سمنه بلدي ممكن تحط لك معلقتين، بتديلها يعني طعم تاني يعني. بعد كده بقوم شايلاها وحطها على النار لمده مثلا، طبعا كل حاجه هنا مستويه واللبن مغلي وكل حاجه تمام، بس انا عايزه طبعا السكر يدوب، وكمان تاخد الغلوه، يعني الغله تاخد او البليله تاخد طعم اللبن كده، تستوي في اللبن شويه. فبسيبها حوالي مثلا ربع ساعه كده على النار بالشكل اللي انتوا شايفينه كده على النار، عشان كمان فيها اللي هي النشا، فطبعا مش عايزه النشا تلزق في قاع الحله، خصوصا الحله بتاعتي كانت ستانلس، فمش عايزاها تلزق، فببتدي كده احركها بالراحه لغايه ما تاخد القوام اللي انا عايزاه. المهم ايدك فيها كده بقى تفضلي تحركي فيها كده بكل سهوله وبيسر كده وبحب، على رأي اللي بيقولوها. طبعا احنا لما بنيجي نعمل الحاجه بحب لاولادنا، فلازم يعني تطلع حلوه يعني. اخدت معايا كده حوالي زي ما قلت لكم ربع ساعه كده او نص ساعه، يعني على حسب ما انت عايزاها بقى السويه بتاعها لو يكمل يعني، بس هي بصراحه كانت كامله وحلوه، فما كانتش محتاجه ان انا اقعدها اكتر من كده. شايفين حتى ابتدى القوام بتاعها يتقل، شايفين الشكل الجميل ما شاء الله. هي نتو ابتدت تتقل من حوالي 3 معالق نشا اللي انا حطيتهم. شايفين القوام، وكمان القشطه عززت الشكل واللون والطعم ما شاء الله، اللهم بارك. هي بقى اما تبقى بالشكل ده، في ناس تقولك دي عاشوره، لا احنا بقى عندنا اسمها بليله.
ممكن العاشوره بتكون تقيله شويه بيضيفوا لها شويه نشا زياده فبتبقى اتقل شويه، فبيقولوا عليها عاشوره يعني. انما انا بالنسبه لي بحبها خفيفه كده، عشان ما بحبهاش تقيله، ما بحبش النشا فيها كتير، ما بحبهاش يعني ايه متماسكه، لا انا عايزاها كده سايبه كده. انا هنا بقى ابتدي اغرف، اغرف احط هنا شويه كده، عشان طبعا واحنا بنقدمهم يعني ايه، يعني الشياكه يعني ان احنا نحط في السلطانيه الكبيره دي، وبعد كده ايه ناخد شويه بشويه في الحاجه اللي احنا ايه هنقدم فيها. تمام كده. عندك بقى مكسرات، عندك زبيب، عندك انا ما بحبش فيها المكسرات على فكره، انا بحب فيها الزبيب بس، ولا في جوز الهند، غير كده انا ما بحبش فيها. بحبش فيها اي حاجه يعني، هي كده بالشكل ده انا حبيتها. ما تنسونيش بقى في اللايك والشير ليوميات زوجة بسيطه. باي باي.